الأدوية بقى اللي بتنفع من أول عمر سنتين، عندنا كاف سيد بس أطفال من أول وزن 13 كيلو، وعندنا الريكتوبلكسيل برضو ده لبوس بيتاخد مرتين في اليوم. الريكتوبلكسيل بيكون للكحة المصحوبة ببلغم. وعندنا كمان الأوبليكس شراب والكاف ريست ده للكحة المصحوبة ببلغم. وعندنا كمان الميكوفيلين ده كويس جدا للناس اللي بيجيلها ضيق تنفس لأنه هو موسع للشعب الهوائية وكمان طارد للبلغم. وعندنا كمان الأولفنت ده كويس جدا للناس اللي بيكون عندها كحة ببلغم لأنه طارد للبلغم ومذيب للبلغم وكمان موسع للشعب الهوائية، يعني بيستخدم للناس اللي بيكون عندها ضيق في التنفس. وعندنا النوتوسيل ده برضو للكحة الجافة والناشفة. وعندنا البيكتي برو.